الburn out العاطفي إن أنت مثلًا مع بني آدمة، أنتم الاتنين خلاص حاسين إن أنتم اديتوا كتير أوي في العلاقة، وحاسس إن هي خلاص بقت عبء عليكم. يعني في أوقات باحس إن الأصلح إن الاتنين يبعدوا عن بعض، ده يعني باحس كده جدًا، بس بيبقى مش عايزين بسبب إن هو رابطهم الحب والعِشرة و وإن أنا خلاص اتعودنا على بعض ومش عارف لسه هارجع أقول لونِك المفضل إيه وبتاع وكده كتير برضه خلّي بالك، أصل أنت أمّا بتبقى قاعد كُلّه أكيد مَر بالموضوع ده، إن هو قعد في علاقة مدة طويلة آه، بيبقاش قادر يمشي عشان خلاص مش هاعيد أنا مش عايز تاني، يعيدها أنا تاني من سنتين الأول. 3 مع لا، لا، لأ، مش هتعرف، فاهم قصدي؟ ف لا يا عم هات اللي فات وبتاع اللي نعرفه فاهم هو أحسن من أنت عارف إن أنا قُلت الكلمة دي لأ يا عم خلاص آآ أنا عارفه، يعني عارفها فاهم، عارف أولها من آخرها وبتاع، آه، اتقالت قبل كده، أنا بجد مع المدرسة دي جدًا، خلاص اتعادت مع الشخص خلاص بقى يا عم، خلاص يا عم، فاهم آه، قصدي؟ أيوه يا ف عم، أنا شايف بس يعني الحل العقلاني بقى لإيه، اللي هو طبعًا ما بيستخدمش خالص في العاطفة، بس هو أنت طبعًا لازم تقول ده وده يعني. آه، الحل العقلاني إن أنت لازم تعمل لأ، وقفة هنا، يعني إن أنت تقعدوا مع بعض مثلًا في قعدة وتكون وِش لوِش دي أهم حاجة، وتقول إن أنا مثلًا أنا 1، 2، 3 ده خلاص بيضايقني ومش قادر إن أنا أستحمله في حياتي تاني، وهي نفس الكلام 1، 2، 3 برضه أنا مش قادر إن أنا أستحمله في حياتي تاني، لو حصل تاني لأ، خلاص ارجع بقى، تراجع معلش يا أستاذة أنا أو يا أستاذ أنا خلاص كفاية كده، كفاية علينا أوي كده بسبب إن إحنا بناخد من بعض بقى كده، خلاص ابتدينا إن أنت آخد من صحتك، آخد من وقتك، يبقى الوقت المخصص أصلًا اللي بتتكلم فيه مع الشخص ده بقى وقت صعب عليك، بقيت بتحاول إن أنت تتهرب منه.